عزوز سلامتنا تقبلوا ناي زيتو channel تعزبتي كم يتصنحوا نزقوان زدلنا مزيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت زبول حابريتاتات نابيتو مستصعانو أقدموا ملقتوي دما نوتيفيكيشن نخبط حكم زيناتات نبقوانو نختكتاتولون نزايتو channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواغي ترسعوم نابتي حدش حابريتا مسنا مرح كبرى سمعتي أبراو عيسمونو زركب كنات إسرائيل أمريكان إيران مقدادو سعيبو بريزانت أمريكا دونالد جي ترامب مسمرحة إيران يزات ولا قاتلهم اتو مرحة جنا بقولوا نزاتها لنا يلوم مزراب فرح مالهم مس أمريكا أنت تزاتهم حزب إيران كم زقتلهم يفلتيهم بزبل قليت أمالهم بتخلي وجن بليت زوت وتصابات مرخب تحافشات كم زر إيوان تخوين جنا بريزانت أمريكا دونالد جي ترامب أوشت منجست إيران ززاربهم سب نمركاب يتعرو كم زلويو تتصابت يبوزلهم نزس يعيبو بملا عالم زفلتهم منسر قدات وتع إيران عباس عراقتي أفنيا بارلما إيران كابزر زر قتلت كم زوت وانت تتصابت يبلهم أمريكان إسرائيل كم زفلتو انت خوينو ازوم كلته سبات كاب زرزر قتلتنا اوصينا يمالنا مسانا كزاراربو يخليهم دحننتهم استحلوي دحر حجي كاب زرزراتنا اوصينا يمينا ولا كواتبلم بعل سلطانات ايران دما ازز كير زلو نعنا نمجمع كونه تبهيلي نحنا النزاته كم ايران بر بولقا ايكونن بولقا انكايدو زته يلن كبلو غليص مالوم بتخالي وغن اكسيوس زتسمي مرخه بحفش امونغو بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامبن قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهون زي مرددا كم زتفتري حبير زلم بتخالي وغن CBS نيوز ابزو صصبصاب كم زملختهم إيراناويان حجي أبني دق حيدتات زلوم تسفم تتنقلوا كبل غليصلهم إيران ابزو صاتو حدغنيا حبريتا دما ابزو خونت هاجر اتركبو إيراناويان وصيخم نخالوت حيلتات دغاف انتهيبكم سلاماو سلف انتكايدكم اوشت إيران زلو ناي ازمادكم نبرت ايكهلونيو كتبل اويجات ركبالام نايز تفالاليو أب عامس إساتو فالو نايز بلتهم إيرانوان دياسبوراتات نبرت كتورسون جميرالم بتخالي وغن أمريكاوان وهابت مثل ساتلايت نا أمريكا معسكر سراويتن كالوت نايدحننت حبريتاتاتن أب كارتان خير رأي والاكوا تقبرو چاينا غنا بساتلايت أبيلا حبريتاتات بهزوزن إيران نخبت حو تقبر كمزلا تتسبتي بلوم عبيتي نا أمريكا سراويت تتعانا مرخب كنات كابز تفالالي أنفتنا بإيران بقربايت اقعا كمزلواون تقاليتلوم أزد ما أمريكا بأقار سراويت اب إيران كنات نمخفات كم زعلمتيو تملاقيت زلوم وهابيت قال وايت هاوس كارولينا ليفيت ترامب أفدق سيول اب إيران نمخفات تدالي مالو كتبل تحنيالم زرزر حبريتاتات كم زسعب كغرولكمي حابيرنا نكتاتل بفلمام كابزو لا ربعي سمونو نخقصر باصابعتي زقصرو معلتات ترفهم كينات ماخلاي مبرق لوم ليتون بزلا على خنتات تغاديدو قصيللهم اتو كينات بستفلالي منغدي نمقراص والا كواتا تدلم گندما كيتخال زترفو خينو إيران حجون هجرات ماخلاي مبرق متقعا قصيلا تركبالم بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب نتو كينات نمززام كابتو كينات بهصوص نموصان والا كواتا تدلي زتفلالي ممرصتات والا كواتا تقمو كابتو كينات كوصو كمزي قالو ترامب مس إيران يدرادالو والا كواتبلو گندما منم عينت دردري كاير كمزيلوم زغلصت إيران زقرب لي مدرادر نطبي نصيغا لخو كتبلا فليطالم نزو سيبو بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهون بمزرراب اوشت منغست إيران كابزلو بفلاي كاب ملا عالم بصفحات مسفلتو منستر قدات وصا إيران عباس عراقچن مس توسنو بعل سلطانات نمزتاي فتنتات يكايدو زلو خينم نزا املكيتو وول ستريت جورنال زتسمي معخن زينا لومليتا ابزو صصبصاب أمريكان اسرائيلن زلعله بعل سلطانات إيران نمطفا ادالن كابز نبر زرزر قتلت وشتي أما العالم بسفي حزو فلتون اتخينات كابز جمرات حيزو تدغاغام مغلص بابز فلتون منستر قدات وصا إيران عباس عراقچي افنيا بارلما إيران محمد باقر قالي بافي بأواناونت كابز زر قتلت العلنا يمالنا يلنالوام ازي كابر بعد اسكاب حموشه معاتات صنع حصير هاندبت ترخبم نعرفت غزيم نخلتيهم بعد سلطانات ذهبنا يوم مسانا نخزاتيون نغرات بسلاماو منغد نمفتحن نخنقحني الى مالوم من موالا كوا ترامب قدم معاتات يبومو ابز نبر تدغاغمت مغلصتات مس إيران صبق ركب نغبرالنا اتدردري ودالو والا كوا تبلو حجغنا كمنغستي إيران وشتي ززاربو سب كرخبو كمزي قاليو وول ستريت جورنال زوصا حبريتا ملاقيتو زلم اجانس فرانس بريس بوغنو لومليتا زوت صبصاب كم زملاختهم وايت هاوس اب كبير كونتات بصيح كبل زملاخته خوينو بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب نابلات كونغرس ريبابليكان ابزدالو بروجرام إيران بسلام ابتدردر تساتفالم كمنغست إيران وسنات مسايزت يلو زبالو ترامب گندما نزن مغلاص يفرحيم
بخمي مس أمريكا تزرروا بزبل بجزاء حزبنا كنقتلينا زبل فرحي سلازلوم نزي كجبروا أيدلينيوم مساجن يزرروا لو قبلو دونالد ترامب لوم ليت حبيرو مالون ناي بريزيدنت ترامب مدرس يعيبو وهابيت قال وايت هاوس كارولينا ليفيت أو وايت هاوس أبزهابوتو مجلسي كم زبلتهم إيران بتخوينات كم تسعرت أمينة سمع سلام أنت زي تقبلهم بريزيدنت ترامب قبل على إيران أفدق سيقول مخفات أملو مدلوات كم زركبوا بمجلات بريزيدنت ترامب زخونا وطن سراويت أداليوم كبيد أفدق سيقول قبل على إيران زخفت متقعتنا مكاد قبل علم مدلوات يركبوا كتب التزاري بالهم منهم ولكوا أمريكان إسرائيل أو تهدروا علامات ناي تخوينات حالة حبراو قوام ألنا تبلا أو وشتي منجستي إيران لوتي أممت أجنم حالة حساب فللي كم زلون زوج حبريتات ترجعت أمالهم كرم مصر إسرائيل بنجامين نتنياهو حزب إيران نبغرنا تتوتيو منجستو نخعلو حالة دليت زلوم كينو نزن متكبر إسرائيل نا إيران بهراود حننا حلافي على الأرجيني كمون نيتقاو مسلفتات بمعقات سفلتو أزازي ميليشيا باسيج زخونم غلام ريزا سليماني مسعبتو من مقتلا يذكرم نزوم قتلتات سيعبو نتنياهو منجست إيران أبسن بعد كم زخونة بمأمان بريزيدنت ترامب أبغونهم بحبار بمخان حزب إيران نبغورنا تنخوت نحبار تأويعت نقربو ولا قتحتتو ترامب جنا نزح حساب نتيجة موالو تباهيلو لهم وكيل زينا أكسيوس لومي أبزوت أب كم زملاقته نتنياهو تخوينات كوكوارس أيدولينيوم حزب إيران نخلع علن منجستو نخعلون نلعلو بزبل بريزيدنت ترامب ولا قتحتتو ترامب جنا بزح حساب زي أي سما عم بزبل نت حساب كم زنت أقويم أكسيوس حابير زولم ترامب نتنياهو كم زبلوم أبز حج ساعات حزب إيران نقولنا تاتوتيخات تقاوم العلم بال تقبل النتيبلو نجريم حزب إيران أب كبيد فرحوشتيم بزبل يوم قاليت أمزلوم أب أمريكا زركبو أمباسادر إسرائيل يتشيل ليتر نزا أملكيتهم نأكسيوس انتزاربو علامة أمنا إيران جزازا كاب أير بزفونو متقعتات بمدخم أمري زركب حزب إيران سلطان نخقوات أترن منقستو نخعلون نخعمت أن مقباري نيرو بزبل نا إسرائيل نينوح وان استراتيجي أبريهم والوم بتخالي وغان إيرانوين بنايدق حيلتات تسفق قريت أمالو كبل CBS نيوز أبتي ويركبالهم CBS نيوز أبزوت سفيح أبتاب كم زملاقتهم التقوينات قدم مجمارو بركز زبالو إيرانوين نايدق متتتاون تتفتيرو نا 24 عامتات إيران زقتم سورا وأجازازام كإلي زبل لعل تسفا أحديرم ولاقوات نبرو حجقنا نقرات ملء بملء تغير مالو إيرانوين قبل علنا وصح حيلتات أمنت يبلو من قبل قاليت يركبالهم CBS نيوز ززر عربهم أوجت إيران أوت أهجرات زنبر إيرانوين تسفهم نايمقها من نامت فأن سمعت كم تغير يوم زقلتم إذ خمزيلن كلو أمريكا بزل على بزح سراويتم نما خلاي مبرق تتسقع زلا خوينا ناي تشاينا ساتلايت حدقني حابريتام أكافيلو يركبالهم أمري زلو وطري إن عرقة أبز خدلو أبز حجوان أمريكا وتادر أو حيلا كابناي إسيام زوبا باسفيكا العلم بزل على فتنتنا ما خلاي مبرق أمتها وتركب ميزر فيجن زتسمينا تشاينا ارتفيشال انتليجنس كومبانيا لوم ليت علاو ابز قبرو ناي ساتلايت مسلي 844 تامانو حد زلون لعلي كلتا شع وتهدرات كم اون ازين زمناوت زخونا افساسا حموشن بي نفر توقم اتتصعن USS تريبولي زتسميت عبايني امريكا مركب كينات ابوك يانو سندي كباب دسيت دياغو غارشان كم زبصحت يارغاغيص زولم مزتا اساسيرو USS ساندياغو زتبهلت كالي عباي ناي أمريكا مركب كينات نابتو زوبات تقسكس كم زلاون زغلت خوينو بنتاغون كابدو كوريا كيترفم تارز تسميت صار مسائل مكلا خلي بزل على فتنة اما خلاي مبرق يأتو كم زلو يقليتم ازيز حبر كاب 4.5 سومنات زودا يتباهيلو ببريزيدنت ترامب كزربلو زصنح خونات ازينا تنوحن ادماسونا سفحن نابز خفأن نبوزحات نابز صنتم كونات اغرنيا سراويت يمرح مهلاو زرق خوينلوم مزت اساسيرو اب زمناو خينات وشتيم كفوتات ناي ساتلايت حبريتات زلوون بوتا زرقي خوينو مالوم ني امريكا نا ساتلايت كومبانياتات ني ايران متقعتات نمفشال بزبل ناي مسل حبريتات እናደነጎይ የሪ ኳንተለው ናይ ቻይና ኩባንያታት ግን حبريتات بهصص علاو مغباروم زغلص خوينم هاገራት ኣብ ህዋ ዘለወን ናይ ቴክኖሎጂ ዓብላልነት ሚዛን እትኹይናት ብኸመይ ክቕይሮ ከም ዝኽእል ዘርኢ ኮይኑ ተረኺብሎም ቻይና ናይ ሳተላይት حبريتات بهصص ኢራን ተቐርብ ዘላ ኮይና بهصص ኣብ ላይቭ ምሕላፋውን ቀፂላ ትርከበለም እዚ እውን ቅድሚ ሕጂ በኣሜሪካ ጥራሕ ክዝወር ዝጸንሐም ናይ ሳተላይት ምስሊ ናይ ምቕራብ ኩነታት ሙሉእ ብሙሉእ ዝቐይረን ኣሜሪካ ወታደራዊ ቦታታት ስትራቴጂካዊ ዝኾኑ መጥቃዕቲ ክወርዶም ዘይግብኡ ቦታታት نمحبا كمز تشجرتني أملاخيت زلم أزخلو أعنى وتهدروا دبلوماسيا وسنو لبنا وخينات يكادلو أبزلو أبز حجي حدا جنيا أوان وانا تحفو دبحرات منقستات أنتونيو غوتيريز لوم ليتي حالة مجلتي هبو مالوم أنتونيو غوتيريز أب مجلتي يوم زخونا كجمتو كاب زخل زخف أن مسمر زشجرنا حدا جنيا أوان بتحنا لنا بزبل زت أنكو
ኮይኖም ኣሜሪካን እስራኤልን እዚ ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝኸፈቶ ኩናት ብህጹጽ ደው ንኸብላ ከምኡውን ኢራን ኣብ ልዕሊ ጎረባብታ እትፍጽሞ መጥቃዕቲ ሚሳኤል ጠጠው ንኽተብል ጻዊዒት ኣቕሪቦም ኣለዉ እዚ ካብ ማእኸላይ ምብራቕ ሓሊፉ ናይ ዓለም ቁጠባን ሰላምን እናነወፀ ዘሎ ኩናት ወታደራዊ ሓይሊ ካብ ምርኣዩ ብዝሓለፈ ናይ ሰብኣውን ዲፕሎማስያውን መወዳእታ ፈተና ኮይኑ ቀፂሉሎም ኣብ መወዳእታ ክቡራት ተዓዘብቲ ኢራን ምስ ጸላኢ ተሓባቢሮም ናይ ዝበለቶም ዜጋታት ንብረት ክትወርስ ከም ዝጀመረት ኣፍሊጣ ኣላ መንግስቲ ኢራን ምስ ጸላኢ ርክብ ኣለዎም ናይ ዝበሎም ናይ ኢራን ሪፐብሊክ ተቃውምቲዮም ናይ ዝበሎም ሰባት ንብረት ብዕሊ ክወርስ ከም ዝጀመረ መራኸብቲ ሓፈሻት እታ ሃገር ጸብጺበን ኣለዋ መንግስቲ ኢራን ጸላእቲ ምስ ዝበለን ሃገራት ብምትሕብባር ጉድኣት ንኽወርድ ዝገበሩን ሓበሬታታት ከዘካፈሉን ኣብ ወጻኢ ዝረብሩ ናይቲ ሃገር ዜጋታት ናይ ኣዝማዶም ንብረታት እውን ይወርስ ከም ዘሎ ተገሊጹ ዘሎ እቲ ኩናት በብዕለቱ ኣድማሱ እናስፍሐ ንብዙሓት እናሳተፈን ራብዓይ ሰሙን ክቆጽር ናይ ክልተ መዓልታት ዕድመ ተሪፍዎሎም እምባርከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለናይ ሓበሬታ ንዝመስል ነይሩ ድሕሪ ሰዓታት ብኻሊእ ሓድሽ ሓበሬታ ክሳብ ንራኸብ ሰላም